مرحبا بكم مستمعينا الكرام في لقائنا المباشر من برنامج ثقافتنا الصحية. اليوم الثلاثاء 1 أكتوبر 2024، وين ما كنتم أهلا وسهلا بكم. نستقبل مباشرة عبر الهاتف معنا الدكتورة ابتهال خويجة، مختصة في الأمراض الرئوية، وحديثنا اليوم عن الجهاز التنفسي والسعال، لأنه برشا ناس تولي في الفترة هذه يكثر عليها الحساسية، تكثر عليها السعال. وحاضرة معنا الدكتورة ابتهال. مرحبا دكتورة. مرحبا مدام فاتن، عايشك، شكرا على الاستضافة. أهلا وسهلا بك. وبالمناسبة قد وتحية لكل كبار السن باعتبار اليوم العالمي للمسنين. ربي يحفظ المسنين، وربي نترحموا أيضا على أمواتنا من كبار السن. وفرصة أيضا الحديث عن الجهاز التنفسي خاصة لكبار السن اليوم. نبدأ معك طبعا بتفاصيل حول الجهاز التنفسي والسعال دكتورة ابتهال. شكرا مرة أخرى على الاستضافة، ونزيد حبيت نشكرك زيد على الموضوع اللي طرحته اللي باش نحكيو عليه، على خاطر هو موضوع الساعة. علاش؟ على خاطر مع تبديل الطقس الأيامات هذوما ثم تكثر برشا تعفنات نتاع الجهاز التنفسي السفلي العلوي والسفلي اللي باش نحكيو عليها احنا، خاصة تعفنات الجهاز التنفسي السفلي. دونك ما بين التعفنات هذيا عندنا حاجتين، فما اولا هو التهاب الشعاب الهوائيه الكبرى، والاعراض نتاعو تتمثل خاصه في كحه شيحه، حراره في الزر، حريقه الزر، حراره مش مرتفعه جدا، وهذيا دونك الاكثريه ناتج دونك على تقلبات الطقس، وهو ناتج خاصه على الاصابه بالفيروسات. وثم الحاجه الثانيه اللي هي اخطر شويه هو الالتهاب الرئوي الحاد، والاعراض نتاعو تتمثل خاصه في كحه بالافرازات، افرازات اكثريه تكون مسخه، حراره مرتفعه جدا اكثر من 38.5، وجايه في الزر، ضيق في النفس. وهذيا زاد الحاله هذيا جايه خاصه من تعفنات ناتجه عن الجراثيم. داكوردو. دونك شكون العباد الاكثر عرضه لهذه الامراض؟ هما باش نحكيو على الناس المرضى الكبار في السن كما قلنا، وخاصه اليوم العالمي بمرضى لكبار السن. نعم. دونك هما مالوغوزمون على الاسف هما اكثر عرضه للتعفنات هذه. علاش؟ على خاطر هما من ناحيه العمر دونك المناعه نتاعهم تطيح، ويوليوا معناها عرضه اكثر للتعفنات. وزيد الاكثريه منهم عندهم امراض مزمنه، والامراض المزمنه هذه خاصه كي تبدا متقدمه وتكون ماهيش معدله تخليهم اكثر عرضه معناها باش يمرضوا بالامراض التعفنيه هذه. من بين الامراض المزمنه المتقدمه فما مرض دونك القصور التنفسي، معناها اي كيكو سوا معناها لا كوز ريسبونسابل. قصور تنفسي نجم يكون ناتج عن الربو، ينجم يكون ناتج على الالتهاب المزمن للقصبات الرئويه. قصور القلب كيف زاد ينجم يعرض معناها المريض للتعفنات هذه. المرضى اللي عندهم مرض السكري خاصه كي يبدا مقدم ويكون غير معدل كيف يخليهم عرضه للتعفنات. ونقص المناعة المكتسب وإلى الوراثي كيف ينجم يعرض المرضى نتاعو للتعفنات هذم، ومعناها بدرجات مختلفة من الخطورة. نعم. طيب بالنسبة للكحة خاصة نشوف انه برشا ناس تقولك عندي برشا كحة، كنت قبل مثلا شوية ولكن مع دخل الخريف تبدل الهواء عليا كما يقولوا ووليت نكح برشا. معناتها شو نجم نفسروا لهم الناس هذوما حول الكحة؟ هي الكحة الشيحة المزمنة نجم يكون عندها برشا أسباب. كما تنجم تكون عندها علاقة بحساسية، وخاصة حساسية للعسل المنزلي واللي ينتج عنه مرض الربو. نجموا العباد اللي عندهم مرض الربو يكونوا ما عندهمش عوارض في فصل الصيف، لكن مع دخول فصل الخريف والشتاء معناها التباين الحراري اللي يعيشوا الطقس نتاعنا ينجموا دونك تتحير لهم الحساسيه، وما بين العوارض نتاع الحساسيه هذه الكحه وضيق النفس. دونك هذايا ديجا ينجم يكون خاطر عنده مرض مزمن وهو يتفرع مع تبديل الطقس. ثم عباد كيف اللي دخنوا برشا، اللي دخنوا خاصة عندهم مدة كبيرة في الدخان،
معناها واللي يدخنوا اكثر من باكو في النهار، زاد هما يكونوا عرضه للالتهاب المزمن لقصبات رئويه. نعم، ما ننساوش ايضا التدخين السلبي، خاطر برشا ناس يقول لك انا مش نتكيف ولكن عندي برشا نحس في ديما فجاع في صدري ولا كما قلت انت، فلذلك راهو ننبهوا ايضا ان التدخين السلبي كل ما نذكروا بالنقطه هذه فهي مهمه، خاصه اللي معتاد على بعض المقاهي اللي فيها برشا استهلاك للدخان وخاصه الشيشه، فانه معرض مباشره للتدخين السلبي. تفضلي. صحيح. دونك فما التدخين الايجابي، نحن التدخين ما قلناش كان الدخان معناها لي سيجاريت كهو، فما زاد ما يدخنش لكن ياخذ الشيشه بصفه معناها بصفه مستمره. معناها فما اللي يقول لك انا مره في الجمعه نعمل شيشه ولا مره في النهار. هذا نحب نذكروا اللي الشيشه تعادل باكو دخان، راهو معناها 20 سيجاره. فهمت؟ دونك زاد كيف عندهم نفس الخطوره ونفس معناها ريحه العوارض، ينجم زاد كيف تؤدي للالتهاب المزمن لقصبات الرئويه. المرضى هذوما الاكثريه يبداو عندهم كحه بالافرازات كل صباح، هما مستانسين بها، لكن في مع تبديل الطقس ويبداو عرضه اكثر دونك باش يمرضوا بالفيروسات والجراثيم، ويولي دونك المرض نتاعهم يتفرعس وينجموا يوليوا يوصلوا معناها حاله قصور تنفسي حاد، حتى يتلزوا باش معناها ناخذوهم في الاستعجالي، في قسم الاستعجالي وقسم الامراض الصدريه باش نتلهوا بهم، على خاطر فما القصور التنفسي الحاد هذايا. هذم هما. دونك فما زيد العبيد اللي عندهم حسب الروير والوسع، نسميهم بالفرنسيه ديلاتاسيون دي برانش. هذوما العبيد ينجم يكون عندهم حسب الروير والوسع الشعره كونجينيتال تولدوا به، والا اكيد معناها مكتسب بعد مرض كبير، مثلا مرض الحصبه كبير، هما معناها جاتهم معناها مرض حاد قوي، ولا مرض السل، وخلي لهم دونك تعاكرات يخليهم عرضه اكثر دونك المرض قصب دونك معناها اتساع قصب الرويري. المرضى هذم زاد كيف بارتيكولاريتي نتاعهم اللي ديما عندهم الكحه حاشيه بالبلغم، والبلغم اكثريه كل نهار عنده برشا بلغم معناها صباح وليل، ونجم دونك مع تبديل الطقس يبداو عرضه اكثر دونك للتعثرات من ناحيه التعفن دونك من بالجراثيم والا بالفيروسات، مما يؤدي دونك الى تعكير دونك المرض نتاعهم، وساعات يتلزوا حتى الايواء بالمستشفى باش نتلهوا بهم على خاطر يوصلوا حتى القصور التنفسي الحاد. دونك هذو هما معناها بقسم الموضوع الامراض معناها الرئويه اللي فيهم برشا كحه شيحه ولا كحه بالبلغم، وينجموا يزيدوا يتفرعسوا معناها مع دخول فصل الخريف والشتاء. نعم. نعم. هما. نعم. طيب احنا قبل ما نحكيو على طرق العلاج نحكيو على طرق الوقاية، خاصة واحنا في هذا الفصل وبرشا تقلبات في المناخ بصفة عامة، فممكن شنو طرق الوقاية ولا النصائح اللي نقدموهم لهم دكتورة ابتهال؟ هي التعفنات هذه نتاع الجهاز التنفسي السفلي هي كما قلت لك معناها تكثر بصفه كبيره في الوقايه هذيا، ووقايتها مهمه جدا. من بين طرق الوقايه اول حاجه لازم نعدل الامراض المزمنه. الامراض المزمنه لازم تتعدل، لازم الانسان معناها يكون يعدي بصفه منتظمه عند الطبيب الخاص نتاعو باش المرض نتاعو يكون معدل، ياخذ دواياته بصفه منتظمه باش معناها ما يكونش عرضه اكثر للتعفنات هذه. كيف حاجه مهمه ياسر حكينا عليها الحد من التدخين كسوا معناها التدخين الايجابي ولا التدخين السلبي، وهذا الاكل معناها ناكلوا اكثر خاصه مع الصغيرات اللي عندهم مرض الربو. الاولياء نتاعهم يكونوا واعيين اللي صغارهم كيف بحث صغارهم هما باش يعرضوهم اكثر التعثرات وعدم تعديل المرض الربو نتاعهم. دونك الصغيرات كيف نبعدوهم عن العباد اللي يكلفوا، كيف الحد من الكحول ومن كل معناها ما هو معناها من شأنه باش يعطي معناها ادمان الكحول معناها لدروغ معناها كل مظاهر الادمان. كل مظاهر الادمان يلزم الحد منها. كيف يلزم
معناها العبيد. لو حتى القهوة الدكتورة لو فما ناس مدمنة على القهوة توصل تشرب 6 قهاوي ولا 7 فرصة معاك أيضا مش نعرفوا تنجم يكون عندها تأثير على الجهاز التنفسي أو الجهاز الرئوي أو لا. هو جينيرالمون اللي يبدا عنده ادمان على التدخين الاكثريه عنده ادمان زاد على القهوه معاه. الزوز يمشيو مع بعضهم يولي كما ريتوال معناها ياخذ قهوه لازم معها دخان. بون لكن هو معناها الادمان على القهوه في حد ذاته الحقيقه ما معناها ما يؤديش معناها ما يعطيش مشاكل تنفسي على قد ما يكون هو عنده علاقه مباشره بالتدخين. واضح. في الريتوال عندنا. بالنسبه لكبار السن خاصه قد كلهم باش نحكيو عليهم بصفه خاصه لازمنا نحكيو معاهم على العنايه بسلامه الفم والاسنان. معناها خاصه العباد اللي عندهم مشاكل في اللثه الاسنان نتاعها ماهيش متداويه مليح، هذوما لازمنا ديما ننصحوهم باش يعديو على اسنانهم باش يداويهم، على خاطر معناها كي يبدا فما تعفن في الاسنان راهو لازم باش يضر الجهاز التنفسي السفلي ويكون هو معناها لا بورت دونتري بور اون انفيكسيون سيفير. وحاجه الاخيره اللي باش ناكدوا عليها هو التلقيح. التلقيح مهم جدا في هذه الحاله على خاطر هو اللي باش يحمينا من المضاعفات نتاع الامراض التعفنيه هذه. ينجم معناها التلقيح يخلينا مش ما نمرضوش بالكل لكن نمرضوا مرض نجموا معناها نداويوه وفيه اقل مضاعفات. التلقيح شنو هو يتمثل؟ التلقيح ضد فما جوج انواع من التلقيح اللي باش نحكيو عليهم. التلقيح الاول اللي هو ضد النزله الموسميه اللي هو تو بيانتو باش يبدا الوقت نتاعو جينيرالمون اول اكتوبر يجينا تلقيح ضد النزله الموسميه والا ضد الجريب، وكل عام يجينا دونك نوعيه معينه خاطر هو ديما كل عام يبدلوه الى اكشواليزي اكوردو، وهذايا موجه لكل العباد اللي عندهم العباد اللي عندهم 65 سنه. لازم خاصه عندهم امراض مزمنه من ناحيه دونك معناها اللي تؤدي لقشور تنفسي مزمن. دونك معناها ماذا بينا المرضى هذوما كلهم لازم يدخلوا معناها يتوجهوا لأقرب صيدليه ولا الطبيب العام نتاعهم يعطيهم دونك وصفه باش يعملوا التلقيح هذايا اللي يصير مثل الفلاحه. التلقيح الثاني هو تلقيح جرثومة البنوموكوك. علاش جرثومة البنوموكوك؟ على خاطر البنوموكوك هو اكثر جرثومه تعطي تعفنات للجهاز التنفسي السفلي واللي هي تعطي التهاب حاد وتنجم معناها فيها خطوره كبيره على الانسان اللي يمرض بها وخاصه المسن. ولذا دونك التلقيح ضد جرثومة البنوموكوك يصير عند كل المسنين وخاصه اللي عندهم امراض مزمنه كما قلنا امراض من ناحيه القلب ولا التنفس ولا اللي هو، لكن امراض مزمنه وخاصه غير معدله هما يلزمهم يعملوا تلقيح سامحني ضد جرثومة البنوموكوك، وهو عباره عن جريقه بتعاود كل 5 سنين والجريقه تستعمل مره في العمر. هما زوج انواع واحده تعمل مره في العمر وواحده اخرى تعمل مره كل 5 سنوات. وهي موجهه كما قلت لكل كبار السن وخاصه اللي عندهم امراض مزمنه منهم. دونك من المستحسن يعملوا التلقيح هذايا. التلقيح هذايا من الاساس هو ماهوش هو على كيهل دونك المواطن هو يعمل على حساب الخاص على خاطر ماهوش معناها مكفل به صندوق الضمان الاجتماعي. هو ساعات مكلف شويه لكن احنا من دورنا كاطباء صف اول واطباء اختصاص وخاصه الامراض الصدريه باش ننصحوا الامر معناها المرضى وخاصه كما قلت لك المرضى في السن اللي عندهم امراض مزمنه باش يعملوا التلقيح هذايا باش معناها نخليوهم يمرضوا. طيب ما عندوش انعكاسات التلقيح هذا حتى نشوفوا لانك تعرف خاصه بعد فتره الكورونا برشا ناس تتخوف من التلقيح ومن الفاكسان وخاصه اذا كان باش نحكيو على فاكسان غريب. صحيح هو راهو الاكثريه تلقيح حتى كان عنده انعكاسات راهي انعكاسات موضعيه شويه حموره في الراس الجلد ساعات الانسان شويه يحس شويه ضعيفه شويه فشله لكن انعكاسات هذه معناها مؤقته ما تدومش والله. واضح.